والتحيه للشهداء والتحيه للقادات كلهم والتحيه. يا اخواننا نحن لمتين تعبنا ذاته وفترنا ذاته من الحرب دي. الحرب ذاته بقت حرب مسيخه. فترنا وتعبنا، كل يوم نفتح لكم لايفات ونفتح لكم في ال social media، نفتح لكم تيك توك ونقول لكم يا اخي نحن ودارين وحلوا لنا مشاكل، ما في زول شغال بالما شغلان. يا اخي تاسيس دي وين؟ وين حكومة تاسيس؟ حكومة تاسيس وين؟ قادة الدعم السريع وينه؟ محمد حمدان القائد وينه؟ عبد الرحيم القائد الثاني وين؟ القائد الثالث وين؟ القادات كلهم وينه؟ المجموعات دي كلها يا اخي محاصرة. المناطق المجموعات اللي بيشوفون دول كلهم محاصرين، الفلول دول محاصرين المجموعات دي كلهم. يا اخواننا خلوا تاسيس وطز في تاسيس يا اخي. يا اخواننا شوفوا المجموعات دي يا اخي. الانشقاقات اللي في الدعم السريع دي يا اخي حلوها يا اخي. يا اخي نحن تعبنا ذاتنا ما عارفين نسوي معاكم شنو. يعني انتوا الفلول دي افتنوكوا والفلول ذاته بينجحوا في الفتنة. يا اخواننا والله العظيم تعبنا والحرب دي بقت مسيخه. نيالة ذاتها الان الناس اللي قاعدين المواطنين اللي في نيالة ما قادرين يقعدوا في نيالة يا اخي. الناس اللي في نيالة ذاتهم ما قادرين، نيالة ما فوق امان يا الغيد. انت بتقول قاعد في نيالة وما قاعد تطلع من نيالة وقاعد، انت قاعد وين في نيالة الغايد؟ قاعد وين؟ ورينا قاعد وين في نيالة عشان نحن ذاتنا كدعم سريع نطمن انت قاعد في نيالة نيالة كلها انفلات. نيالة بعد الساعة 9 ما في مواطن بيقدر يطلع السيد القايد. ما في زول بيطلع بعد الساعة 9 في نيالة، اصل الخرطوم مناطق للفلول دي حقت الخرطوم دي كلهم بيطلعوا. نيالة ما في زول بيطلع. يا سيد القايد شوف لنا حل، شوف لنا حل للمشكلة دي. اصل الخرطوم ومدرمان والمناطق حقت الفلول دي كله والبورسودان دي كلهم يا سيد القايد كلهم بيطلعوا طلعان. كلهم بيطلعوا طلعان يا سيد القايد. نحن ده السنياره دي بعد الساعة 9 بعد الساعة 10 ما في مواطن بيطلع. المواطن ما لاقي حريته في نياله. امبارح الطيران ضرب لك سوق النعام، سوق النعام ده كله اسلحة، انتوا ذاتكم يا اخي اسلحة خاطيننا في سوق النعام ده ليه؟ نحن بقينا والله العظيم كيف الدعم السريع؟ بقينا ما فاهمين الدعم السريع ده نهايته شنو؟ لا لواء فاهم الدعم السريع، لا جندي في الدعم السريع فاهم، لا العقيد فاهم الدعم السريع، نحن ما فاهمين القضية دي ذاتها شنو؟ والدعم السريع ده ذاته بادي لمين؟ ونهايته نحن ما عارفينها، الا بنشوف الفلول ده كلهم بيجونا بس. يا اخواننا ما ممكن كل يوم نعايط لكم في الميديا، ما ممكن كل يوم نعايط نقول لكم في الميديا الحقونا، افزعونا، يا اخي تعبنا ذاته، تعبنا قرفنا قرفان ذاته. انتوا عمايلكم دي بتخلي الواحد يطلع في ال social media ويعايط ويبكي طرزيني. يعني خد البندق ده نمشي نسلم للفلول ولا فاهمكم شنو؟ انتوا لو دار تسلموا للفلول ورونا، طيب ما تكملونا يا اخي، ما تكملونا يا اخي، تعبنا يا اخي. انا قدامكم ده فاقد اكثر من 30 في الحرب دي يا اخي. اولاد عمي فقدتهم في الحرب، اولاد جدي فقدتهم في الحرب، والله امي كلهم فقدتهم في الحرب دي. لو انتوا يا قيادة الدعم السريع، الرسالة دي يا اخواننا عليك الله سووا لها شيرتي وسووا لها سكيمدور، ها، وسووا لها شيرتي وسووا لها سكيمدور وسووا لها screenshot. الرسالة دي لازم تصل للقادات يا اخوانا، لازم نحن القادات دي الصوت ده لازم يصل للقادات. الانشقاقات اللي في الدعم السريع دي لازم الناس تعرفها. انا احنا الان في الدعم السريع عندنا انشقاقات. الناس بقت تفيز يا سيد القايد، انت وين؟ حميدتي انت وين يا سيد القايد؟ وين انت وين؟ وين قاعد لون؟ اشاوسك دول كلهم الفلول طربهم بالطيران كتلهم كلهم. الفلول دول كلهم محاصريننا يا اخواننا، الفلول دول محاصرين، بنقول لكم الحقونا، افزعوا ما في زول بيزعلنا. يا اخواننا وين القيادة حقت الدعم السريع؟ حميدتي ترى وين ما بيطلع لنا من الشيفه. كل يوم نطلع وكل يوم نطلع لكم screenshot، بنقول لكم يا اخواننا يا قيادة الدعم السريع يا ما اعرف، ما في زول شغل بنا شغلان. يا اخواننا انتوا قيادة الدعم السريع لو دار تسلموا للفلول عليك الله ورونا، قولوا لنا نحن بنخط البندق دارنا نسلم للفلول عشان نحن نخط البندق ده ونشوف مصيرنا لوين. انه الكلام ده ما بيجي. الفلول ده كل يوم ماشيين وتاسيس العزبة دي ما شايفين لها اي حاجة. حكومة تاسيس ما عارف لك بنك حاجات كده اللي بيشوفها في ال social media هنا مع الفلول. حاجات كده بيشوفها هنا مع الفلول بس ما شفنا لها اي حاجة. نيالة دي منتهية، الناس في المستشفيات راكده ما لاقي علاج. انتوا ذاتكم عندكم عنصرية في الدعم السريع. ناس ودوهم للعمارة تعالجون برا وناس راكدين في المستشفيات. هسه المستشفيات نيالة دي ذاتها اتملت مصابين من الدعم السريع. عندنا دكتور، ما عندنا زول بيعالجنا ذاته. ما جبت لنا دكتور من الخرطوم، الدكتور ذاته ما عارف، ما في زول بيعالجكم ذاته. الدكتور الفيني هذا ما عارف، الدكتور ما في ذاته. الكيمان انفرزت. قيادة الدعم السريع ما بتشيف الناس ولا بتعرف للناس ولا عارفين حاجة. لما نطلع لكم زي ده ونقول كل حقيقة تطلعونا فلول وطوابير. ما عارفين ان احنا حاربنا معاكم من 15 ابريل في الحرب دي. اي قايد يطلع يقول كلمة حق ها طلعوا فلولي وطلعوا طابور وطلعوا طابور 56. يا اخواننا نحن والله تعبنا، والله تعبنا عدكة، والله تعبنا من الحرب دي. الحرب ذاتها بقت حرب مزيخي، شغالين انسحابات وانسحابات وانسحابات. يا اخي انا قدامكم ده انا منسحب من اكثر من 200 محليه في الخرطوم دي، في السودان ده كله. مشيت المثلث لقيت فوق فلول، مشيت وين لقيت فلول. انتوا حاليا الفلول محاصرنكم في نيالا، وحتشوفوا كلامي ده. نيالا وضعين والله حتشوفوا الفلول ده يجوكوا في نيالا، وانتوا بيشوفوا كلامي ده صح وتضحكوا فيني وما عارف لقيت زول طابور، وحشوفوا كلامي ده. الفلول حيجوكوا في نيالا. انتوا مش بتقولوا ماشيين الشمال نعيد مع الشمالين؟ والله الفلول دول حيجوكوا في نيالا. اسمعوا كلامي ده. تعبنا يا اخي، تعبنا معاكم يا دعم السريع يا اخي، تورطنا معاكم في الحرب دي. ما في زول شغال بنا شغلان، وغاداتنا ذاتها ما عارفين وين. غادات المجموعات ذاتها بقوا يفزوا، الغادات في الغادات ذاتها بقوا يفزوا، الغادات حقين المجموعات ديل والله بقوا يفزوا كلهم. الغادات كلهم اي مجموعة عندها قايد شايل له قريشات وانسحب، بقى ماشي ماشي خلاص، ماشي يشوف له حياة تلوين. ورطونا في الدعم السريع ده يا اخي، ورطوا لان ده كلهم يا اخي، قتلتوهم يا اخي، قتلتوهم باسم القضية وباسم الديمقراطية يا اخي. تصفي قضيتكم وتصفي الديمقراطية يا اخي. غادات ما قاعدين نشيفها يا اخي، غادات ما قاعد نشيفها يا اخي. ال social media يا اخواننا ما بتعكس لكم الواقع في الحقيقة البرة. الناس ديل والله يا اخواننا، والله يا اخواننا الفلول ديل والله عاصرنا اولادنا الاشاوذ ديل، عاصرونا معاصران ذاتها يا اخواننا. ما يغشوكم بال social media، غاداتنا ما قاعدين نشيفهم يا حميدتي. طيب اسمع كلامي، انا الرسالة دي برسل لك، عليك الله حميدتي اطلع لنا في ال social media، اطلع لنا وجه رسالة للاشاوذ اللي قاعدين في الميادين ديل. ما ممكن كل يوم نعايط هنا ونبكي كلنا يا اخي. اطلع يا حميدتي هنا، اطلع لك ليه جولة، اطلع لك live هنا جولة ذاتنا يا اخي، قول لهم يا شاوسي انا عايش. يا حميدتي انت 3 شهور ما ظهرت في ال social media ولا شفناك ولا عارفين انك انت بتقول قاعد في نياله. وين في نياله دي؟ وين في نياله دي؟ نياله دي ودوها وين يا حميدتي؟ انت حميدتي لو قاعد برا يا اخي اطلع لنا screenshot من برا. لو قاعد في نياله حميدتي اطلع لنا من نياله، اطلع. انت ما كنت بتطلع، اسي ليه ما بتطلع؟ يا اخواننا من احنا ما دارين سبب، دارين نعرف. اصل البرهان ده، البرهان ده امبارح طلع، البرهان ده امبارح طلع، امبارح طلع مشى سلم عليهم وما عرف لك قعد معاهم وما عرف لك شرب، ما عرف لك شنو. يا حميدتي اطلع لنا بس في ال social media، ما دار نشيفك في الميدان. الميدان ذاتك انت ما قاعد نشيفك فيه. انا من 18 ابريل ولا من 20 ابريل انا ما شفتك تاني. من 20 ابريل كنت بتطلع في ال social media وكنت بتطلع في التيك توك وبتطلع مع قناة ناس الجزيرة دي لك وبتطلع كلهم معاهم، لكن فجاة كده اختفيت، ما عارفين انك ذات حصل لك شنو. الفلول بيجوا يعايرونا يا الغايد، انا الفلول بقى ما عندي وش اقابلهم يا الغايد. بيقول لي انت غايدك وين؟ اقول لهم شنو؟ ما هو سؤال، انا ليل الفلول ده منطقة كيف؟ سؤال واحد انا ما بقدر اجاوب له. بيقول لي انت غايدك حميدتي وين؟ اقول له وين؟ ما انت لازم الغايد تطلع علينا عشان احنا ذاتنا الاشاوذ والله العظيم اقسم بالله نفسياتهم فوق الوطن. يا اخي الدعم السريع لا بتدونا رواتب، لا بتدونا قروش، لا بتدونا حوافز، بتدونا رتب. الرتب دي نعمل بها شنو؟ هسه انتوا قدامكم ده مدوني لواء، لواء دي اعمل بها شنو هسه؟ اللواء ده مش عندها رواتب. انا زول لواء مين والله يا اخوان اقسم بالله اقول كده وانا صادق على ما اقول، انا الدعم السريع ده ما قاعد يديني راتب نهائيا. اخر راتب اخذته بتين ما اعرفه، ما قاعد يدوني وراه رواتب نهائي. بنقول لكم يا اخواننا الرواتب بتقولوا امشي تصرفوا، نمشي نتصرف كيف يا قيادة؟ كيف يا قيادة الدعم السريع؟ بنقول لكم دارين رواتب تقولوا نمشي نتصرف، نمشي نتصرف كيف يعني؟ نمشي نسرق؟ يعني نمشي نشفشف ولا كلامكم دري شنو؟ نمشي كلامكم ده واضح. زول قال لك يا اخواننا دارين راتب للدعم، ادونا الرواتب. انا عندي مجموعتي دي فوق 20,000 مقاتل في الدعم السريع. انا مجموعتي دار تاكل ودار تشرب. ودايره رواتب وعندهم اهلهم وعندهم 20,000 دول يجيب لهم راتب منين قيادة الدعم السريع؟ انتوا قيادة الدعم السريع لو فلستوا يا اخي ورونا، قول لنا نحن فلسنا. اقسم بالله ندق عشيري هنا في ال social media دي علشان كلهم نرقم نديهم راتبهم. هسه انا 20,000 دول كلهم رقيتهم لواء. 20,000 مقاتل انا تابعين لي انا شخصيا حق نقنقر كي كلهم رقيتهم وديتهم لواء، اجيب لهم رواتب منين؟ حميدتي عليك الله اطلع، اطلع يا حميدتي، بس اطلع علينا ان شاء الله هنا في التيك توك ده، في ال social media دي، ما تطلع علينا في الميدان. انت لو خايف من البرهان ده يضربك طيران، طيب ما تخاف على ميتين امنا نحن من الطيران. قيادة الدعم السريع لو خايفين من الطيران يضربكم، يا اخي نحن ذاتنا ما الطيران ما بيضرب ميتين. طيب انا قدام كنت جليت من كم مسيره، انا قدام كنت جليت من كم طيران. الطيران ده في الخرطوم طلع ميتين، ضربنا الطيران ده السخي ده، ها الطيارة زول العزب الوسوق السخي ده طلع ميتين، كتلنا كلنا. المسيرات دي بتلاحقنا ليل نهار، ليل نهار من مسيرات الفلول دي اللي بتلاحقنا، وانتوا يا قيادة الدعم السريع ما قدرتوا تطلعوا ولا قدرتوا تبرعوا. وإلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. فضلا وليس أمرا ما تنسوا دعم الفيديو ب like والاشتراك في القناة لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كونوا في أمان الله حتى الفيديو القادم.